عليكم، نتمنى نلقاكم في أحسن حال. اليوم جيت لكم بهذا المنتوج الطبي العشبي بروسبون سيرو، شراب بروسبون اللي هو مركب من أوراق اللبلاب، شراب بدون سكر وبدون كحول وبدون ملونات، للبالغين والأطفال كذلك. وشراب مخفف للسعال ومسيل للمخاط، وكذلك يعتبر مضاد للتشنج. كيحتوينا على داكشي طبيعي جدا اللي هو خلاصة ديال أوراق اللبلاب، لي فوي دو ليغ مجففة. طريقة الاستعمال ديالو ضروري، خاصنا نحركو القنينة جيدا دائما قبل الاستعمال، وكنستعملوه للرضع وللأطفال وللبالغين. هذه هي المزايا ديالو، وكذلك مزية أخرى أنه ثمنه مناسب جدا. إذن نرجع بعد للفوائد ديالو قبل طريقة الاستعمال. غادي هو كيديرنا كنستعملو كواحد طارد للبلغم في الحالة ديال السعال المتقطع، وكيطهر لنا المسالك الهوائية، كذلك كيخفف لنا من ضيق التنفس والتهاب الشعب الهوائية. كنستخدمو إذن بروسبون للنزلات الحادة اللي في الجهاز التنفسي، كذلك لتهدئة التهاب الغشاء المخاطي، كذلك لعلاج أمراض التهاب القصبات الهوائية المزمن، وفي حالة إصابة كذلك بالتهاب الحلق والحنجرة. ما ننصحوش نهائيا باستخدامه للمرأة الحامل أو لا أثناء الرضاعة الطبيعية. لماذا؟ لأنه لحد الآن لا توجد دراسات مثبتة كافية بأنه تورينا أنه آمن للاستخدام أثناء الحمل أو أثناء الرضاعة الطبيعية. إذن في حالة الرضاعة الطبيعية ولا في حالة الحمل، وفي اكتشفنا أنه عندنا إصابة بالتهاب الحلق أو الكحة أو أي مشكل متعلق بالجهاز التنفسي، فخاصنا نستشيروا الطبيب ديالنا لتحديد العلاج المناسب والآمن للحامل والمرضع. إذا نرجعوا دابا لطريقة الاستعمال. كما قلنا كنحركوا ضروري القنينة جيدا قبل الاستعمال. للرضع أقل من سنة معلقة صغيرة مرتان في اليوم، معلقة صغيرة مرتان في اليوم بعد الأكل. الأطفال من سنة إلى 5 سنوات معلقة صغيرة 3 مرات في اليوم. دونك كنقول معلقة صغيرة دا كوييغا كافي. للأطفال من 6 إلى 9 سنوات عندنا ملعقتان صغيرتان 3 مرات في اليوم بعد الأكل. وللبالغين والأطفال اللي هم أكثر من 10 سنوات معلقتان صغيرتان تهما إلى 3 معالق صغيرتان 3 كوييغا كافي 3 مرات في اليوم بعد الأكل. الثمن ديالو مناسب جدا، الدجاج معروف بزاف وعنده هاد الشعبية الكبيرة. ثمنه كان 30 درهم دابا ولا 28 درهم فقط، 28 درهم. مناسب وموجود في جميع الصيدليات. المذاق ديالو كذلك جميل بالنسبة للأمهات اللي كيعانيو مع القضية ديال المذاق الأطفال. مذاقه جميل وماشي مر وماشي حلو بزاف، يعني قابل للاستعمال من طرف الأطفال بطريقة سهلة وكياخدوه بدون مشاكل نهائيا. دونك كتلخيص لهذا المنتج هذا، هو سيرو شراب كيسهل لنا التنفس وكيحيد لنا الكحة المتقطعة والكحة المزمنة في هذا الوقت ديال البرد اللي جاي إن شاء الله بإذن الله، الله يجيبه بخير وعلى خير، وفي حالة كذلك إصابة بالتهاب الحلق. وهادشي كله كنقوله لكم باش تكونوا دائما في صحة جيدة، ونتمنى نلقاكم في فيديو آخر بأحسن حال، ونتمنى نكون رضيت للمستمعين والمتابعين، ونتمنى يكون لقاءنا في فيديو آخر بإذن الله. شكرا لكم وإلى اللقاء سيداتي سادتي.